حبايبي الحلوين، اليوم راح ارد المقلب باختي، المقلب اللي قصت شعرنا بيها. المقلب هو بالنفاخات، هو حنقول لها تحدي وراح نقول لها راح نسوي المقلب بهمام، بس هو لا، المقلب راح نعكسه وندير عليها الروان. فهمت شلون؟ يعني راح نقول لها الروان. والله خايف لا تسوي من صدق المقلبية. لا لا، احنا غير متفقين على البنات. يا طقها طقها. هسه انا راح اتانيها، هي هسه بالحمام بدها تسبح، الا خليك تسبحين من جديد. اتانيها واشوف ايش وقت تطلع. شلون سويتي لنا شعرنا؟ شعرنا راح وطقت روحي من راح شعري، بس بسيطة بعينها روان. راح ادير عليها عين روان. واثنيناتنا اخضر والاشجار خضراء، يعني كنا طالعين اخضر، يعني هسه اذا طب ببطن شجرة ما بين، لكنه اخضر. ف بس ايش وقت تطلع روان؟ متحمس للمقلب. ويلي عين روان. هسه راح مثبت الكاميرا وراح ابدي المقلب، وما ادري ايش راح يصير. راح نقول لها تحدي وهمام، تحدي ونسوي بعدين انطقها. هسه ما اريد احرق عليكم المقلب، انتظروا للاخير وشوفوا المقلب. يلا حبايبي شوفوا المقلب. جت روان. مرحبا. همام روح جيب لنا ماي قبل لا نبدا الفيديو. روان هسه همام راح يجيب ماي، راح اسوي مقلبي. انا قلت له روان راح الف عليه. خوش انتي كمشي هاي النفاخة هيجي هيجي، ظلي هيجي وبعدين تشمريها. خوش هو ما راح يصدقها بها بحيل، راح يطقها، راح ينفجر بوجهها. هسه يجي همام ويجيب لنا الماي. يلا دا نبدا المقلب بيه. اريد روان مو تفشلي المقلب. هسه هذا غير يجيب لنا ماي ومتسم عطش. تعال. اجي اجي. جاب لنا الماي. جاب لنا الماي. هسه نبدا التحدي. الدنبوس يلا جابوا الدنبوس. بس هذا الدنبوس او ابره، انت شو يسموه؟ يسموه هما. هسه روان راح من تشمل لك النفاخه، انت الدنبوس مو طالعه من حلقك او شيء، ولا تقوم شبيدك وتطقها، لا هيك بحلقك. روان نبدا التحدي. يلا يلا شيلي النفاخه. خسر خسر. اول نقطة خسر. هاي النقطة خسر. هسه هاي الاخيرة، من اقول لك جو شمريها. يلا خلصت، نعيد. لعبة حلوة وحماسية. لا اي وهاي هم هنا جيبيها. هذا من هذاك وقع وضاع. انت واحد. يلا هاك هذا اول واحد. قربوا يمه من اقول لكم شمريه اياه. حطيها على راسك. شمريها. ما طقت. هاي اول نقطة ما طقت. على راسك من اقول لكم. الثانية هم ما طقت. من اقول لكم يلا. من اقول لكم. صاحبنا وقع بيها لا تزعل يا بعد، صاحبنا وقع بيها لا تزعل يا بعد الروح، صغيرة وانت عديها، يسألك ابو رجب البلوى وجواب. ولا هيبقى لك ذكرى، لا انت ولا عيالك ولا احفادك. يهبل يا ابن الهبل. ابو دنبوس برجلي خرب يومي. يابا هاي الشور. روان خلينا نصاحب. تعال روان، تعال تعال اذا نصاحب. تعال تعال روان. لا والله بعدها هي، بعدها. لا والله بعدها هي. تعال قصينا شعرنا. يفيد للشعر هسه مو زين. يلا نروح نصالحها. خطية اختنا هي، بس امشي ردينا المقلب لان شعرنا مو اسوي هذا المقلب عليها سهل. من قصة شعرنا هو هسه هذا المقلب عليها سهل. احنا المقلب مال الشعر اقوى. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو نال إعجابكم. وهاي اختنا دمرت أتمنى تدعمونا باللايك والاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات خاطر يوصلكم كل ما هو جديد من قناتنا. فأتمنى عجبكم هذا الفيديو. ما نقدر نقول مع السلامة إلا روان نصاحبه ونرجع لكم. والله ما ادري. انت مو قصيتي شعري. انت ما قصيتي شعري. انت هذا بسيط لك. بسيط انا علمكم. انا اسويكم مغرب ويكفي وقهر. لا لا لا. صاحبتنا يلا صاحبتكم. يا دين النبي الحلاوة دي. يعني هسه ما تردين المقلب لنا، مو؟ تردين المقلب لو لا؟ لا ما ترد، ما ترد. لنا وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو نال إعجابكم. مع السلامة. مع السلامة.